عليكم ومرحبا بكم في سكري اي سالي باي روز بيجو. هاد النهار صورت هاد الكيك بالحامض، ساهل وبسيط في التحضير، ما يحتاج حتى شي مجهود كبير، كيجي غزال ويشيش. نقطع لكم ان مورسو باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، تيجي مزيون فيه الحامض ولا كريم فريش. ناخذ هاد الطريف، تيجي هكا، تيجي مزيون فتيتي وهشيش، خفيف بزاف من الوسط. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. نخليكم على المقادير ومراحل التحضير. انا غادي نحتاج الطراب ديال الضو في هذه الكيكه. غادي نقص فيه 4 ديال البيضات، غنزيد عليهم السكر سنيده، وغادي نخليهم يطربوا مزيان مزيان حتى يذوب الحجم ديال الخليط، حتى يذوب الحجم ديال الخليط يرجع اللون ديالو بيض. الوغ والخليط ديال البيض والسنيده تيطربوا، غنزيد لهم القشره ديال جوج ديال الحامضات محكوكين، وغادي نكمل التطراب. صافي خليته يطرب مزيان، كيخرج هكذا مرغوي مهوي مزيان. دونك شنو غندير دابا؟ غنزيد عليه نيشان الطحين، خصني ضروري ما نغربل الطحين، دونك غادي ندير هذا اللي تنغربلو فيه الطحين نزيد له واحد القبيصه ديال الملحه، غنزيد الطحين كله، وغنزيدو على الخليط، غنزيدو كله في نوبه وحده. وكنزيد على الطحين الخميرات الحلوه، وتنخلط كلشي. كنحاول نخلط وما نخليش الكويرات نهائيا في الخليط، يعني نخلطو حتى يندمج مزيان الطحين مع هاد البيض اللي طربنا. سي بون، ملي تيندمج الطحين مزيان مع الخليط ديال البيض والسكر كيرجع هكا داير، غنزيد له الزبده مذوبه، غندخل هاد الزبده في الخليط، ونزيد دابا لا كريم فريش. غندخل هاد لا كريم فريش حتى هي في الخليط مزيان، وهذا هو الخليط النهائي ديال لو كيك. غنجبدلو انا هاد الليمون هذا، غنستعمل ليمون طويل هاد الشكل هذا، نرشوه بلوندوي انتي كولون، اولا نديرو الزبده والطحين ونصبو فيه الخليط باش ما يلصقش. كنهز يدي الفوق كومسا الخليط تيطلع، يعني تيطبخ شويه اكثر في الفران. فوالا، وغندخل دابا الكيكه للفران على درجه حراره متوسطه طيب، ونعاودو نتلاقاو. ها هو لو كيك طاب وخرجته من الفران، درتو في هاد البسيل وغنخليه قدامي هنا يبرد، وغنوجد له الخليط ديال السكر كلاصي مع الحامض. عندي هنا 100 غرام السكر كلاصي. الحامض ما عبرتوش لان الكميه ديال الحامض كتبقى على حسب السكر شحال غيهز لي. كندير الخليط كنخلطو. فوالا، وهذا هو الخليط تيكون بحال هكا. غادي نجيب الكيكه وغندهنها كلها بهذا الخليط هذا، من الجناب من الفوق من كلشي كاع البلايص، وغنعاود ندخلها للفران باش تشرب هذا الحامض والسكر. هو تيجي حلو، ولكن الحموضيه ديال الحامض هذاك المروره اللي كتكون فيه تتقاد مع هذا السكر، يعني تيجي الذوق ديال لو كيك مع هذا الخليط هو هذاك تيجي زوين. دونك غنعاود ندخلو للفران على درجه حراره خفيفه، غندير غير 160 لان الكيك طايب، غير على ما يشرب هذا الخليط ونخرجو.
دونك ندهن الجناب حتى هما. دونك نعاودو نتلاقاو باش نخرج لو كيك من الفران. هو لو كيك خرجته من الفران تيجي بهذا الشكل هذا. ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم وتجربوها. الا عجبتكم ديروا جيم لا فيديو، اشتركوا معايا في القناه ديالي. شكرا والى اللقاء.